لو شلونك حبيبي؟ هاي شكو؟ شبيك؟ شو قمت تصعدين وتنزلين؟ صدق كذب؟ لك البارحة مزيد ابوك 10 امبيرات والجوزه مبدلها، ليش هيك تفشليني؟ اسفه اسفه حبيبي، بس تدري صيف وصاير ضغط علي مو طبيعي. زين يا عمري، ليش انقطعتي صار لك 3 ايام؟ اي حبيبي، مو فاتت تريلا وقطعتني. انا مو قلت لك عليني يا عيني؟ راح اخذ مشتمل طابق ثاني واعليك. الحمد لله والشكر ربي. راحت هاي عوضتني بهاي. الحمد لله والشكر ربي، لا هاي ولا هاي. راح اعوفهن واحب مهفه، على الاقل هاي امرها بيدي.